السلام عليكم خوتي، واش راكم لاباس بخير؟ بون جينا نحكوا على المباراة تاع سعيد بن الرحمن اللي ما عجبنيش اليوم. دوك نحكي علاش ما عجبنيش. عجبني في بعض المراحل وما عجبنيش في بعض المراحل، هذه نحكوا فيها. نحكوا على المباراة اللي كانت داربي شرق لندن، يعني مباراة داربي يا خوتي. من اللي بدات المباراة ما حبستش. كان الشوط الاول اللي اسمه بون تاني كنهضروا على اندي ديلور قبل ما ندخلوا في المباراه تاع سعيد بن الرحمن. دوك نحكوا على المباراه تاع سعيد بن الرحمن ونحكيو على اندي ديلور اللي مضى رسميا مع نيس والصفحه اعلنت عليها ومام هو اعلن عليها. بون نحكوا في الموضوع تاع اندي ديلور تاع نيس بعد نهايه ما نحكوا على سعيد بن الرحمن. لعبت المباراة اليوم كريستال بالاس ضد ويست هام، يعني في لندن في استاد لندن تاع ويست هام، اللي المباراة خلاص 2-2، يعني مباراة مثيرة يعني بكل صراحة. هدف الأنطونيو كانت ما نقولوش صناعة سعيد بن الرحمن، ولكن كان مشارك هو اللي خرج أنطونيو فاس مع الجارديان، غلقوا عليه لي ديفونسور، عطاها الفورنالس. فورنالس سجل هدف. يعني التمريره الطويله الجيده الرائعه لسعيد بن الرحمن اللي كانت هي كما نقولوا السبب في هدف الاول. وبعدين الشوط الاول خلاص الويست هام يعني هما كانوا مستحوذين. كانت كما نقولوا كريستال بالاس تقدم في اداء يعني كما نقولوا خطرات وتهاجم وكذا، ولكن كانت شراسه كبيره من ويست هام اللي ما استغلوش. دوك نقول لكم علاش ما استغلوش الفرص، لان كانوا مقلقين في الرمي كما نقولوا في القذف باش يسجلوا الاهداف. كانوا مقلقين، ما كانوش مركزين بزاف. يعني كي تشوف داربي هذا هو سخون يا خوتي. من اللي بدات المباراه حتى خلصت المباراه والبالون طالعه حابطه. الشوط الثاني راح كيما نقولوا الكريستال بالاس، اللي في الشوط الثاني كريستال بالاس تعدلوا في النتيجه ولا 1-1. ومن بعد انطونيو ثاني بهربه كيما راكم تشوفوا لهنايا، هرب سجل هدف رائع بكل صراحه، رائع جدا. يعني قدم تمريره حسيمه وسجل هدف. وسعيد بن الرحمن ما بانش في المباراه ككل. في نفس الدقيقه عاود كريستال بالاس رجعت بهدف اللي تعادلت النتيجه 2-2. ومن بعد بقات الشوط الثاني بقات المباراه كانت كريستال بالاس كابابل تفوت يعني ويست هام. كريستال بالاس كانت قوة بزيادة، هما كانوا فيه زوج شاعلين، ولكن كريستال بالاس كانت أقوى من ويست هام كيما نقولوا. فحابين يربحوا الماتش ماشي تعادل. شفنا في الدقائق الأخرانيين شفنا تانيك واحد الأمور على سعيد بن الرحمن. علاش أنا قلت سعيد بن الرحمن بكل صراحة يا أخي؟ تعرفوني نطبلوا في وقت التطبال وما نطبلوش في وقت التطبال. سعيد بن الرحمن ساهم في الهدف الاول، ماشي تمريره حاسمه، ساهم في الهدف الاول، ولكن من بعد هذيك ما بانش كاع. فاش كان يبان كان جيه كره من صحابو، وحده ثاني اللي مدها الفرناس خدمها شابه ومدها الفرناس ضيعها. بعد هذه كما نقولوا سعيد بن الرحمن بقى كما نقولوا حتى والمدرب ما خرجوش. ولكن دوك نقول لكم التنقيط تاعو بقى سعيد بن الرحمن يدور مع المجموعه ككل. يعني دوك علاش دوك نجي نشوفوا باغ اكزومبل في داربي كيما هذايا، كنت نتمنى من قلبي حتى الدقائق الاخرانيين كنت نتمنى انه سعيد بن الرحمن يكون المنقذ. على بالكم لو كان سجل هدف سورتو هذيك تاع اللي عطاها له انطونيو كيما راكم تشوفوا لهنا في الدقيقه الثواني الاخرانيه يا خوتي. نورمالمون انطونيو كان يعطي له الكره من الاول. انطونيو قاعد يجري بها، ومن بعد كي مدها لسعيد بن الرحمن مدها له بعيده اللي سعيد بن الرحمن ما لحقش بها والحق بها الجارديان. يعني انطونيو لو كان في الهربه الاولانيه على سعيد بن الرحمن انت كي هرب طبع لك البالون طويله ديريكت لحقت لعندك. نورمالمون يا انطونيو انت مع الهربه كان سعيد بن الرحمن بعيد على الديفونسور، يعني هارب. يعني تما كنت ترمي الكره سعيد بن الرحمن كان ينفرد، كان يزيد يتقدم وينفرد ديريكت مع الجارديان. نو انت كملت بالكره والمدافع لحق بسعيد بن الرحمن وحتى ما لحقش به. لو كان حطيتها له في رجله عقبت على سعيد بن الرحمن، ولكن بعيده من لهيها. يعني كان سعيد بن الرحمن الاولاني وكان المدافع موراه. يعني لو كان حطيتها له في رجله ولا شويه قريبه سعيد بن الرحمن كان سعيد بن الرحمن تما يسجل الهدف اللي كانت تنفجر المباراه والستاد كاع ينفجر. هذاك واش كنت نتمنى يا خوتي انه سعيد بن الرحمن في ديربي كيما هذايا انه يكون المنقذ في الثواني الاخيره. بون علاش قلت لكم سعيد ما عجبنيش سعيد بن الرحمن ما عجبنيش؟ لان تقريبا نقدروا نقولوا باغ اكزومبل انطونيو راهو من تمريره حاسمه وسجل، فورنات سجل، سعيد بن الرحمن لا تمريره حاسمه رغم انه مساهم في الهدف الاول، لكن لا تمريره حاسمه. يعني اليوم سعيد بن الرحمن ما ساهمش في وجوده او ما ساهمش كيما نقولوا ما عاونش الفريق تاعو. يعني عاونوا انه يمد الكره وتجي ويرجع ويجي ويرجع. والدليل ماشي قضيه دليل، يعني احنا انا مداري يكون التنقيط ماشي مليح
كما الماتش اللي فات قلت لكم سعيد بن رحمه دار اكثر من واش عطاو له في التنقيط، ولكن حاليا كما راكم تشوفوا لهنايا عطاو سعيد بن رحمه 6.7، يعني اداء متوسط، ماشي ضعيف ماشي واو، اداء متوسط هكذا. واسمه فون الناصر اللي سجل الهدف عطاو له 7، وانطونيو عطاو له 8.2، يعني سعيد بن رحمه راهو كاين كيما نقولوا صوت تشاك عنده التنقيط كيما سعيد بن رحمه. الرايس عنده صفر، رايس عنده التنقيط اكثر من سعيد بن رحمه 6.8. كريس ويل عنده التنقيط اكثر من سعيد بن رحمه 6.8، وسعيد بن رحمه 6.7. دونك بون كي راني نهضر معكم راه التنقيط هكذا، لان كي تخلص المباراه خلاصت هي، ولكن كي تخلص المباراه نهائيا بعد دقائق شويه يقدروا يزيدوا تنقيط او ينقصوا. راني نهضر على حسب واش راني نشوف حاليا. فما بلا تنقيط قلت لكم باللي سعيد بن رحمه اليوم ما عجبنيش يا خوتي بكل صراحه. بون هذه هي تجيك فتره تجيك تقدم انت باغ اكزومبل ملي بدات المباريات الوديه والمباراه الرسميه اللي لعبهم هذوما راهم ساهم في بزاف اهداف، وراهم في تمريرات حاسمه واهداف، يعني 4-5 مباريات تقدر تفوت عليك مباراه يعني كوتي حاجه نورمال، لان احنا نعرفوا المستوى تاع سعيد بن رحمه. ولكن نتمنى انه المباراه الجايه يحاول يقذف كيما اليوم ما شفتوش بزاف، يعني يحاول يقذف ولا، وكان ماشي كيما كي كان زمان. كي كان زمان باغ اكزومبل ماشي زمان، كي كان المباريات هذه الاخيره كان يدخل لل18. اليوم ما على باليش اسك تعليمات تاع المدرب، يعني شتو يدخل بصح اغلبيه كاع يكون برا ال18 ينتظر الكره. هل هذه تعليمات تاع المدرب؟ العلم عند الله، لان سعيد بن رحمه كي شفناه في المباريات الاخرى يلعب حر، يروح اليمين اليسار، يدخل الماتش اللي فاتوا كاع كان دائما داخل ال18 في كل لقطه داخل ال18. اليوم ماركيتو بزاف يجبد روحه للور، شغل فكرني بسعيد بن رحمه تاع العام اللي فات. اسك تعليمات مويس؟ العلم عند الله. في واحد اللقطه ثاني كذاك اللاعب اللي غيروا مويس، راكم تشوفوا يا خوتي الصوره لهنايا باش يمدها سعيد بن رحمه راه وحده راح يتيري في السماء، يعني هذه هي اللي قلت لكم يتفرفشوا غير يكونوا في ال18 يتيروا على هذيك. تيري انت ثاني يا سعيد بن رحمه كيما راهم يتيروا. لو كان عطاها لسعيد بن رحمه، سعيد بن رحمه كان يعني شفنا انه سعيد بن رحمه ما راهوش يراوغ، وهذه تعليمات تاع مويس. سعيد بن رحمه تجي كره يمد لصحابه، يعني ولا يلعب بزاف تيكي تاكا، راكم شايفين مليحه، ولكن كيما نقولوا لازم كيما تيري لازم كذا. بون هذا واش نقدروا نهضروا على سعيد بن رحمه. بون ما خسروش، تعادل، هذا داربي 2-2 مباراه نار يا حبيبي، نار بكل صراحه. يعني من اللي بدات المباراه ما نجو دوكا الاندي ديلور يا خوتي كل شيء مبروك عليه. كيما راكم تشوفوا لهنايا رسميا سنيه مع نيس، ويعني خلاص يعني. وهنا نعاودوا نولوا الحكايه يا خوتي تاع كي قلت انايا لاعب كي يقول انا راني سعيد وكذا، قلت انايا لا تشفى، وقلت لكم باللي كلام دبلوماسي كاين بزاف اللي تهجموا عليه. هاوليك اندي ديلور اقوى لاعب اللي قال ما نروحش، ودار في التويتر قال ما تفهموش انا مونبوليي ما نروحش، راني كابتن في مونبوليي، وهذه العام اللي فات برك راني كابيتان في مونبوليي، وراني نلعب اساسي، وراني مدلل للنادي، والمدرب تاعي يحبني، ورئيس النادي يحبني، والجماهير تحبني، ما عندي وين نروح. ممكن ننهي مسيرتي الكرويه هنا. يعني خديتوا العبره برونالدو كي كان مع ريال مدريد، زدتوا خديتوا العبره بوسمو بميسي، زدتوا خديتوا العبره باندي ديلور. يعني ما تبقاوش تقولوا لي باللي رياض محرز راهو قال ولا فلان راهو قال، كاع قالوا كاع رحلوا موراها رحلوا. هاوليك اندي ديلور راهو رحل رسميا. كي قلت انا تاع وسمو وسمها تصريحات دبلوماسيه تهجمت عليا بعض الناس. هاوليك ديلور روحوا تهجموا ثاني، هاو قال لها لكم وكاع قلتوا باللي ما يروحش راهو ديكلارا. بون نعاودوا نولوا الموضوع تاعنا. اندي ديلور اسك مليحه ليه النيس ولا لا؟ النيس يا خوتي ما على باليش راهم يلعبوا. هشام بوداوي قدم تمريره حاسمه، ما شفتش الماتش، شفت غير هكذا باللي فوسمو هذيك الاخرى باللي هشام بوداوي قدم تمريره حاسمه. فالنيس هذا العام مليحه لاندي ديلور. هو اندي ديلور يسهل النادي اكثر يا خوتي، اندي ديلور يسهل النادي اكبر من الناس. ولكن كريستوفا هدايا تاع رئيس واسمه مدرب النادي تاع واسمه هو اللي دا الشامبيون تاع فرنسا العام اللي فات مع ليل. هذا العام يقدر يعني يكون بعيد، يروح بعيد او يروح. اندي ديلور راهو حايب يلعب الدوري الاوروبي او دوري ابطال اوروبا،
مع نيس لو كان زعما هو راهو تاق في المشروع تاع المدرب، يعني اندي ديلور مادام انتقل خير من مونبلي. واش حبينا نقولوا انها خير من مونبلي. مونبلي بدات العام اللي فات بدات تحكم المراكز 4 5 ومن بعد هبطت ديريكت. يعني مونبلي نيس على الاقل لعبت الدوري الاوروبي وراهي بقوه هذا العام وكذا. فهنايا اندي ديلور الطمع خير انه يروح النيس مشروع، وكاين تانيك جزائريين تما يوسف عطال هشام بوداوي، فراح يلقى راحته مع النادي هذا ومع المدرب اصر عليه. يعني راح يلقى بلاصتو كاساسي واللي يقدر يدير حاله. هذا واش نقدر نقول لكم خاوتي، كل شيء مبروك عليه، ما نطوش عليكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.